بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. أعزائي الطلبة، نتابع في مادة الإلكترونيات 1 ومادة النبائط والدوائر الإلكترونية. كنا في المحاضرة الماضية توقفنا عند أمثلة على دوائر السمول سيجنال أناليسيس للترانزستور. اليوم رح نتابع بنفس الموضوع، ولكن هون رح تكون عندنا سيركت with emitter resistance. رح نشوف شو تأثير الإيميتر ريزيستنس اللي معانا هنا على مجريات حل السؤال. نص السؤال: determine the small signal voltage gain and input resistance of a common emitter circuit with an emitter resistance. المطلوب إيجاد قيمة السمول سيجنال فولتج جين وقيمة الانبوت ريزيستنس. نشوف عندنا شو المعطيات. الآن المعطى معي قيمة بيتا، ومعطى معي قيمة الفي بي اي اون، ومعطى معي قيمة الفي اي، ومعطى معي قيمة الثيرمال فولتج اوف ذا ترانزستور. بعد هيك نشوف شو رح يصير معنا من حيث اللي هي قيم الثانية اللي رح نشوف تعامل معها. هاي الترانزستور هذا عندي شغال، الترانزستور عندي ار سي وعندي ار اي وعندي ار 1 وعندي ار 2 وعندي كابلينج كاباستور وعندي الار سي الار اس وعندي الفي اس. الآن طبعا هون بالسؤال هذا مش معطيني قديش قيمة اللي هي الدي سي باراميترز أو اللي احنا بنسميهن الكيو point parameters for the DC analysis. معطيني طبعا هون معطيني قيمة الاي سي كيو 2.16% ملي امبير، ومعطيني قيمة الفي سي اي كيو 4.81% امبير. طبعا مثل ما بتعرفوا اللي بتلزمني هي فقط قيمة الاي سي كيو، لاني راح استخدمها في ايجاد قيمة الار باي اللي هي عبارة عن بيتا في تي على اي سي كيو، وراح استخدمها بايجاد قيمة الجي ام واللي هي عبارة عن اي سي كيو على في تي، وراح استخدمها بإيجاد قيمة الار اوتبوت واللي هي عبارة عن الفي اي على الاي سي كيو. أو بنيجي للدائرة هاي بنرسم الإيكوفالنت سيركت للترانزستور واللي هي عبارة عن ار باي وجي ام في باي، لأنه قيمة الفي اي تساوي انفينيتي، فمعناته قيمة الار او اللي بتيجي باراليل مع الكرنت سورس بتكون اوبن سيركت. وبعد هيك طبعا مثل ما بتعرفوا خطوات الرسم انه الدي سي فولتج بتكون اللي هي شورت سيركت وذ جراوند، والكاباستور بيكونوا شورت سيركت. إذا هاي خطوات الرسم، وبنرسم القطع المكملة. الار 1 راح تصبح باراليل مع الار 2، والار اس والفي اس موجودات، والار سي اللي هي على الاوتبوت. الآن بنوجد قيمة الار باي بيتا في تي على اي سي كيو. بيتا عندي والفي تي عندي والاي سي كيو عندي، إذا 1.2 كيلو اوم. جي ام تساوي اي سي كيو على في تي وهي 83.1 ملي امبير على فولت. الار اوتبوت هي انفينيتي، معناته اوبن سيركت. نيجي للخطوة اللي بعديها اللي هي حساب قيمة ال AV، وال AV هون رح تساوي قيمة ال V output على قيمة ال VS. ال V output من خلال الرسمة اللي شفناها هنا، ال V output أنا بإمكاني أحسبها على أساس إنه ال V output هي عبارة عن GMV باي مضروبة بال RC ناقص GMV باي RC. إذا بظل عندي إيجاد قيمة ال V باي. من أجل إيجاد قيمة ال V باي بنيجي بناخذ الانبوت سكشن للسيركت، وبالحالة هاي زي ما انتم شايفين هذا هو الانبوت سكشن للسيركت. فهنا صار في عندي مقاومة اسمها الار انبوت بيس، في عندي مقاومة اسمها الار انبوت، وعندي الار اس، وعندي الفي اس. الار انبوت بيس من خلال الاطلاعي على اللي هي الدائرة اللي بالشكل هذا راح الاحظ انه الار انبوت بيس هي جاية بالمنطقة هاي، فهي عبارة عن فرق الجهد اللي هي عبارة عن الممانعة التي تعمل على إعاقة مرور التيار الذي يمر بالار باي ويمر بالار إيميتر. الآن في عندي أنا هنا ترميز اللي هو الفي اي ان اللي هي الفي انبوت للترانزستور. بنلاحظ إنه الار 1 والار 2 ان باراليل، اثنينات باراليل مع الار باي والار إيميتر، فمعناته فرق الجهد راح يكون ثابت. إذا بإمكاني أحكي إنه قيمة الفي اي ان تساوي قيمة الفي على الار باي زائد قيمة الفي على الار إيميتر. بنيجي هنا على هذا الكلام فنجد أن قيمة الفي اي ان تساوي الار باي في الاي باي زائد الاي ايميتر في الاي
ايميتر. الاي ايميتر يساوي بيتا بلس 1 اي بيس، بنعوض الكلام هذا فبتطلع الفي اي ان تساوي ار باي في الاي بيس زائد بيتا بلس 1 اي بيس في الار ايميتر، بنطلع الاي بيس عامل مشترك فبتصير الفي اي ان تساوي الاي بيس في الار باي زائد بيتا بلس 1 ار ايميتر. اذا الار انبوت اللي هي هذول المجموع هذا هو يعني الار انبوت بيس هي عباره عن الفي انبوت على الاي بيس وتساوي ار باي بلس بيتا بلس 1 ار إيميتر. بنحسبها بتطلع معنا 41.6 كيلو أوم. الآن بدنا نوجد قيمة الآر إنبوت الكلية للدائرة، فهي عبارة عن R1 بارل مع الR2 بارل مع الR إنبوت B. إذا R1 بارل مع الR2 بارل مع الR إنبوت B، وبتطلع 8.6. الآن باستخدام الفولتج ديفايدر بإمكاني أوجد قيمة ال VIN. بما أنه أنا وجدت قيمة ال RI، إذا أصبح عندي هاي الدائرة VS و RS و RI، إذا بقدر أوجد قيمة ال VIN واللي هي عبارة عن ال VS مضروبة بال RI مقسومة على ال RI زائد ال RS. عند إيجاد قيمة ال VIN بقدر أرجع للدائرة وأوجد العلاقة بين ال V باي وال V على ال R إيميتر، فرح ألاحظ أنه أنا أيضا بقدر أعمل فولتج ديفايدر هناك مرة ثانية، فال V باي هي عبارة عن ال VIN مضروبة بال R باي مقسومة على ال R باي زائد بيتا بلس 1 R إيميتر. للتوضيح أكثر خلينا نرجع مرة ثانية على الرسمة هاي ونشوف. لما أوجد قيمة ال VIN أنا بدي قيمة ال V باي. ال VIN هي حصيلة فرق الجهد على ال R باي زائد فرق الجهد على ال R إيميتر. إذا ال VIN تساوي، بقدر أعمل فولتج ديفايدر بين المقاومتين هذول اللي هي ال VIN مضروبة بال R باي مقسومة على ال R باي زائد اللي هي ال R إيميتر. ولكن مثل ما بتعرفوا بما إنه ال R إيميتر هي جاي بتأخذ تيار I بيس، إذا معناته إجباري لازم أضرب ال R إيميتر في بيتا بلس 1. بعد هيك برجع للقانون اللي هي ناقص جي ام في باي ار اس وبعوض بقيمة الفي باي. فرح الاحظ انه بالحالة هاي انا الفي باي هي عبارة عن الفي اي ان مضروبة في الار باي على الار باي زائد بيتا بلس 1 ار ايميتر. بجيب قيمة الفي اي ان وبحطها فبتصير في اس في ار اي على الار اي زائد الار اس، الكل مضروب بالار باي على الار باي زائد بيتا بلس 1 ار إيميتر. الآن بقسم طرفي المعادلة على VS لأنه هون الآن ال AV تساوي ال V output على ال VS، فبتطلع هاي المقدار برا، فبصفي الفولتج جين هو عبارة عن الناقص GM في ال RI على ال RI زائد ال RS مضروبة في ال R باي على ال R باي زائد بيتا بلس 1 R إيميتر، الكل مضروبة في قيمة ال R كولكتر. وبالحالة هاي طبعا ال RI عندي موجودة وال RS عندي موجودة وال R باي بعرفها وال R إيميتر بعرفها والار سي بعرفها، فبجد انه المقدار هو عبارة عن ناقص 4.53% فولت. طبعا زي ما انتم شايفين المثال بحاجة لشغل، فاحنا بدنا نرد ناخذ كمان مثال ثاني على هيك اشي حتى انه نثبت معلوماتنا في مجال الالكترونيات. المثال الثاني بيقول لي for the circuit shown in figure determine the Q point parameters اللي هو ال ICQ and ال VCEQ the small signal voltage gain. إذا هاي الدائرة اللي عندي، بس هون الدائرة أخذت ترانزستور من النوع الثاني اللي هو ال PNP ترانزستور، وبالحالة هاي طبعا مش معطيني اللي هي ال DC parameters، فلازم أول نقطة أعمل DC analysis. فبعمل ال DC analysis، إذا في عندي طبعا بعرف إنه بال DC analysis المكثف راح يكون عندي open circuit. إذا باخذ الانبوت سكشن اللي هو الفي بلس والار 1 والار 2 بوجد لهم الثيفلين، فبتطلع الار ثيفلين ار 1 بارل مع الار 2 بتطلع 24 كيلو اوم. الفي ثيفلين بتكون الفي بلس في ار 2 على ار 1 زائد ار 2 بتطلع 3 فولت. برجع برسم الايكوفالنت سيركت دي سي للدائره هاي، وباخذ اللي هو الانبوت لوب على اساس اوجد قيمه تيار الاي بيس، ومن ثم اوجد قيمه تيار الاي كولكتر. الاي اذا معناته الفي بلس تساوي الاي ايميتر في الار ايميتر زائد قيمه الفي اي بي اون زائد قيمه الاي بيس في الار ثيفلين زائد قيمه الفي ثيفلين. الاي ايميتر تساوي بيتا بلس 1 اي بيس، فمعناته الفي بلس اللي هي هاي المعادله بعوض بدل قيمه الاي ايميتر بدلاله الاي بيس اللي هي عباره عن بيتا بلس 1 اي بيس، وبوجد الاي بيس وبضرب الاي بيس في بيتا فبعطيني قيمه الاي كولكتر. الان لاجي حتى اجد قيمه الفي سي اي باخذ الاوتبوت لوب في بلس اي ايميتر ار ايميتر والفي سي والفي اي سي اون الفي اي سي والاي سي في الار سي، فطبعا اكيد الاي ايميتر يساوي الاي كولكتر،
مباشرة بيطلع معي قيمة ال VCE 61% فولت. طبعا هذا حلينا الفرع الأول. الفرع الثاني determine the small signal voltage gain. بما أنه وجدنا قيمة ال ICQ واللي بتلزمني بين أجل حجاد قيمة ال R باي وقيمة ال GM وقيمة ال RO، فبوجد ال R باي على أساس بيتا VT ICQ بتطلع 3.72%، ال GM تساوي ICQ على VT بتطلع 21.5، وال RO VA على ICQ تساوي infinity. ومن ثم برسم دائرة السمول سيجنال ايكوفالنت سيركت على أساس إنه الدي سي فولتج بعملهم صفر والمكثفات بعملهم شورت سيركت. الآن بس أرسم الدائرة هاي بحسب قيمة ال V output، فأجد إنه قيمة ال V output هي عبارة عن GM V باي في ال RC. طبعا ما فيش إشارة سالب لأنه التيار clockwise. بحسب في جي ام اللي هي في اوتبوت جي ام في باي ار سي، بضل عندي ايجاد قيمه الفي باي. الان اذا بطلع للفي اس والار 1 والار 2 والار باي مع الار ايميتر، بلاحظ انه الثلاثه موصولات على التوازي، فبيكون الفولت ثابت. اذا الفي اس هو نفسه الفي اس يساوي الفي على الار باي زائد الفي على الار ايميتر. اذا الفي اس تساوي، طبعا بما انه الترانزستور من نوع البي ام بي، اذا البولاريتيز راح تكون معكوسه، عشان هيك راح نلاحظ انه قيمه الفي اس تساوي ناقص الفي باي ناقص الاي ايميتر في الار ايميتر، لانه زي ما احنا شايفين عكس اتجاه تيار، يعني احنا راح نمشي كلوك وايز، فتيار الاي بيس عكسي وتيار الاي ايميتر عكسي. الان الاي ايميتر بشكل عام هو الاي كولكتر زائد الاي بيس، الاي كولكتر جي ام في باي والاي بيس في باي على ار باي. إذا معناته ناقص في باي ناقص جي ام في باي زائد في باي على ار باي في الار ايميتر. هنا بنشتغل عليها شوية، بنطلع الفي باي عامل مشترك وبنقسم على بنطلع الفي باي لحالها، فبيطلع معانا الفي باي تساوي ناقص الفي اس على 1 زائد جي ام زائد 1 على ار باي ار ايميتر. بنوحد المقام هنا، فبيطلع معانا اللي هي بنهاية المطاف، طبعا هاي الخطوة اللي هون هي كتبت لك اياها، جي ام زائد 1 على ار باي تساوي، بس توحد المقام بتضرب بالار باي هون وهم لا، فجي ام ار باي زائد 1 على ار باي، جي ام ار باي تساوي بيتا زائد 1 على ار باي، فبيطلع معنا قيمة الفي باي هي عبارة عن ناقص الفي اس على 1 زائد 1 زائد بيتا على ار باي ار ايميتر. باخذ هاي القيمة وبعوضها بمعادلة الفي اوتبوت، فبوجد انه قيمة الفي اوتبوت تساوي جي ام مضروبة في ناقص الفي اس على 1 زائد بفتح قوس 1 زائد بيتا على ار باي ار ايميتر في ار سي. الان مرة ثانية بوحد المقام هون حتى ما يكون عندي أكثر من بسط وأكثر من مقام، فبصير معي المعادلة بالشكل هذا، الجزء هذا برتفع للأعلى، فبقسم طرفي المعادلة على في اس، فتصبح معي قيمة الاي في تساوي الفي اوتبوت على الفي اس، وتساوي ناقص جي ام ار باي على ار باي زائد بيتا بلس 1 ار ايميتر في الار سي. الآن جي ام ار باي هي بيتا والار سي بتنضرب، فيساوي ناقص بيتا ار سي على ار باي في 1 زائد بيتا ار ايميتر. بعوض بالقيم اللي معطاه معي، فبجد انه المقدار اللي راح يطلع معي هو عبارة عن ناقص 1.93%. هنا راح الاحظ انه the negative sign indicates that the output voltage is 180 degrees out of phase with respect to the input voltage. انه انا صح بعمل امبليفيكيشن لمقدار الانبوت فولتج، ولكن دائما بيكون في عندي فرق في الزاويه مقداره 180 درجه بين الانبوت والاوتبوت. ناخذ مثال آخر. المثال الآخر نشوف إنه هالمثال أكبر شوية. أكبر من أي ناحية؟ إنه حكينا إحنا تعرفنا على الكابلينج كاباستور اللي على الإنبوت، واللي حكينا إنه يمنع اللي هو الفيدباك دي سي كارنت من الوصول إلى الفي اس. هون صار في عندي كابلينج كاباستور 2 اللي بيعمل لي اللي بربط لي الأوتبوت مع اللود، وأيضا هذا وظيفته إحنا بنعرف إنه اللود هي هون عبارة عن لاود سبيكر اللي هي سماعة نسمع عليها الصوت، فأيضا إذا وصل لها فيدباك اي سي كرنت واللي هو عباره عن دي سي كرنت راح يعمل لي فيها تشويش،
فأيضا دائما بيكون في معي كاباستور حتى يعمل لي فلترايزيشن للأوتبوت سيجنال وتكون بيور اي سي. وعندي أيضا إشي مكثف ثاني اسمه البايباس كاباستور واللي بيكون in parallel with the R emitter. هذا مهمته اللي هي تحسين الفولتج جين، وبخطوات لاحقة رح نحكي عن مهمته. الآن السؤال عندنا بقول لي for the circuit shown in figure determine ICQ and VCEQ the small signal voltage gain the output resistance. إذا كانت البيتا 125 والفي بي اي 1.7 والفي اي 200 والفي تي 26 ملي فولت. إذا أول خطوة بدي أعمل دي سي أناليسيس. الآن بالدي سي أناليسيس all capacitor in DC are open circuit. بس يصير in open circuit معناته هذا الفولت رح يروح، هاي المقاومة رح تروح واللود رح يروح. إذا رح تصفي معاي الدائرة بالشكل اللي أمامي، وهو أبسط شكل أنا ممكن أشوفه، واللي زي ما أنتم شايفين هنا بيعطيني التالي إنه أنا في عندي الفي بلس وفي عندي الفي ماينس وفي عندي R1 وR2 وRC وR إيميتر. هنا بيختلف عن المثال اللي سبقنا انه هناك كان سنجل فولتج، هون عندي اللي هو البوث بوزيتيف اند نيجاتيف فولتج. فمعناته الفي ثيفلين بتذكر المعادله اللي اخذت فيها امثله قبل المره هاي، لما يكون عندي بوزيتيف اند نيجاتيف فولتج هي عباره عن الار 2 على الار 1 زائد الار 2 مضروبه في الفي بلس ماينس الفي ماينس، بسكر الجوز بلس الفي ماينس، وهي المعادله مكتوبه اللي هي الفي ثيفلين اللي عندي R2 على R1 زائد R2 مضروب، بفتح جوز في بلس ماينس الفي ماينس، بسكر الجوز بلس في ماينس، بحسب بطلع معي المقدار صفر. ليش صفر؟ لأنه في عندي تماثل 5 فولت و20 و20 وناقص 5 فولت، معناته الفولتية هنا رح تكون صفر. الار ثيفلين معناته الفي بلس والفي ماينس بعملهم شورت سيركت وذ جراوند، فبصفي ار1 باراليل مع الار 2 بحسبها، فبيطلع معي المقدار 10 فولت 10 كيلو اوم سوري. الآن بدي أعمل دي سي، بدي أعمل اللي هي الدي، بدي أكمل حتى أوجد قيمة تيار الآي بيس ومن ثم أوجد قيمة تيار الآي كولكتر. فبلاحظ إنه أنا لو عملت اللي هو الإنبوت لوب اللي هون اللي هي الفي ثيفلين تساوي الآي بيس في الآر ثيفلين زائد قيمة الفي بي إي أون زائد قيمة الآي إيميتر في الآر إيميتر زائد قيمة الفي عند السالب. هذا اللوب بيعطيني إمكانية إني أوجد قيمة فرق الجهد على المنطقة هاي. فالمعادلة بتقول لي في ثيفلين اي بيس ار ثيفلين زائد الفي بي اي اون زائد الاي ايميتر ار ايميتر زائد الفي عند السالب. بعوض بدل الاي ايميتر في بيتا بلس 1 اي بيس، بكون المعادلة بحط فيها كل القيم المعروفة، فبلاقي انه عندي مجهول واحد اللي هو الاي بيس، فبلاحظ انه الاي بيس يساوي 5 ناقص اللي هي 0.7 على 10 زائد 126 في اللي هو 5 مضروبة في 10 قوة 3، فبيطلع معي الاي بيس هو عبارة عن اللي هي لو بدنا نيجي هون نقول هو عبارة عن 6.7 مايكرو امبير. هذا المقدار بضربه في قيمة البيتا واللي هي 125، بعطيني قيمة الاي كولكتر واللي راح تطلع معي هي عبارة عن 84% ملي امبير. هاي قيمة الاي كولكتر باخذها وبشتغل على اللي هو الاوتبوت لوب زي ما احنا شايفين بالشكل اللي هون، الاوتبوت لوب اللي هون. فعندي في بلس تساوي الاي سي ار سي زائد قيمة الفي سي اي زائد قيمة الاي اي ار اي زائد قيمة الفي عند السالب. من هون بقدر اوجد قيمة اللي هي الفي سي اي، وبتطلع معي الفي سي اي 3,868 بالألف فولت. هذا كله دي سي اناليسيس فقط لأجل الحصول على قيمة الاي سي كيو، واللي انا بتلزمني في حساب قيمة الار باي وقيمة الجي ام وقيمة الار او. الان بدنا ننتقل للاي سي اناليسيس. الاي سي اناليسيس زي ما انتم شايفين الدائرة اللي هون فيها 3 مكثفات. في الاي سي اناليسيس المكثفات تعتبر شورت سيركت، والدي سي فولتج تصبح قيمها تساوي صفر. عندها يمكن أن نصل إلى الدائرة في الشكل التالي، ولو جينا نشوفها رح نلاحظ إنه الار باي والجي ام في باي والار او هم عبارة عن الايكوفالنت سيركت للترانزستور،
الآن لما تصبح عندي المكثف الكابلينج كاباستور 1 اللي هو عبارة عن شورت سيركت، إذا راح يصير الفولتج سورس الفي اس موصول ان باراليل مع المقاومة R1 R2 موصول باراليل مع المقاومة R باي. الآن بنيجي على الاوتبوت، كان في عندي كابلينج كاباستور على الاوتبوت، لما يصير شورت سيركت راح تصبح قيمة الار ال باراليل مع الار سي باراليل مع الار او. الان الباي باس كاباستور اللي موجود مع الايميتر لما يصبح شورت سيركت راح يصبح باراليل مع الار ايميتر، اذا معناته شورت سيركت باراليل مع اي مقاومه راح يعملها صفر، اذا معناته بوصل الايميتر مباشره بالارضي. اذا الطرف هذا يمثل البيس، الطرف هذا يمثل الكولكتر، والطرف هذا يمثل الايميتر. هاي هي دائره اللي هي السمول سيجنال ايكوفالنت سيركت للدائرة اللي احنا شفناها اللي كانت مرسومة معانا بعد ما احنا اعتبرنا انه المكثفات كلها عبارة عن شورت سيركت والدي سي فولتج عبارة عن زيرو فولتج. اذا دي سي do AC analysis، إذن all capacitors are short circuit and all DC voltages are zero. بعد هيك بنحسب قيمة الار باي واللي هي عبارة عن بيتا في تي على اي سي كيو، الجي ام اي سي كيو على في تي، والار او في اي على اي سي كيو، وبطلع القيم اللي عندي. وبعد هيك بدي احسب قيمة الفولتج جين. الفولتج جين راح الاحظ انه هو عبارة عن اللي هي الفي اوتبوت على الفي اس. حتى احسب قيمة الفي اوتبوت راح الاحظ انه انا في عندي 3 مقاومات ان باراليل، معناته الفولتية عليهم ثابتة. اذا قدرت اطلع لهم الايكويفالنت ريزيستنس واضربها بقيمة الجي ام في باي معناته بقدر اجيب قيمة الفي اوتبوت. بس بما انه ترانزستور من نوع الان بي ان والتيار نازل معناته عكس عقارب الساعه، اذا معناته الفي اوتبوت هي عباره عن ناقص جي ام في باي مضروبه في الار او باراليل مع الار سي باراليل مع الار ال. باجي لهون وبشوف انه فعلا المعادلة هاي بالشكل هذا، فبجد انه عندي قيمة الفي اوتبوت اللي هي عبارة عن ناقص جي ام في باي في الار او باراليل مع الار سي باراليل مع الار ال. طيب الار او بعرفها والار سي بعرفها والار ال بعرفها والجي ام حسبتها، بظل عندي اللي هي ايجاد قيمة الفي باي. لو جينا على الرسمة هاي وشفنا شو العلاقة بين قيمة الفي باي وقيمة الفي اس، فمنلاحظ انهن ان باراليل لانه هاي اللي عندي بالاعلى هي عبارة عن سنجل نود، اذا معناته الفي باي تساوي قيمة الفي اس. فلو رجعت للعلاقة اللي عندي وعوضت بدل قيمة الفي باي بالفي اس الناتج عن الباراليل، فرح الاحظ انه بالحالة هاي قيمة الاي في تساوي في اوتبوت على الفي اس وتساوي ناقص جي ام مضروبة في الار او باراليل مع الار سي باراليل مع الار ال، واللي رح تساوي ناقص 50 و5 بالعشرة. بنيجي للطلب الاخير واللي هو حساب قيمة الار اوتبوت. فلو جينا على الار اوتبوت راح نلاحظ انه بالرسمه هو محدد لنا الرسمه الاولى. حتى لو شفنا الرسمه الاولى راح نلاحظ انه ايضا بالرسمه الاولى محدد لنا بالخط الاحمر انه انا بدي قيمه الار اوتبوت بالنظر عكس الدائره من هذه النقطه. اذا بنلاحظ انه الار لود مش داخله، لو كانت مش داخله ضمن نطاق الار اوتبوت فبرجع لدائره الاي سي اللي انا رسمتها حتى اوجد منها قيمة الار اوتبوت. فبلاحظ انه لو مشيت بالاتجاه هذا من النقطة هاي الان راح الاحظ انه الار سي والار او باراليل، اصطدم بالكرنت سورس اوبن سيركت اذا وقفت. اذا معناته الار اوتبوت هي عبارة عن الار سي باراليل مع الار او. فبرجع لهون بلاقي فعلا انه الار اوتبوت كابيتال هي الار اوتبوت سمول باراليل مع الار كولكتر، واللي زي ما انتم شايفين الار سمول زي ما قلنا دائما هي قيمتها كبيره وحوالي 2.38% و238 كيلو اوم، بينما الار كولكتر هي 2.3 بالعشرة. فمعناته التوتال اللي هن راح يطلع اقل من اقل وحده فيهن وراح يطلع حوالي اللي هو 2.28% كيلو أوم. أعزائي الطلبة